هنا فين خلينا الدرس في الفيديو السابق. دابا في هذا الفيديو غنكمل معاك طريقة الشغل ديال هاد الزواقة. عزيزتي المتابعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك في السلسلة التعليمية الجديدة كوزة الصدفات، كوزة قلب كوزة من تصميم توركواز أكادير، قناة سحر الكروشيه المغربي. هاد الكوزة هادي تطلق الجلابة اكثر من القفطان. دونك نكملو. وصلنا في الفيديو السابق للسطر الثامن اللي فيه جوج كوزات. دابا ندوزو للسطر التاسع. دائما قلت لكم تنبداو زواويقتنا بجوج ديال لي بيكو، نسميوهم لي بيكو. دونك 3 سلسله كتقلبي العمل في اول غرزه حشو تتخدمي غرزه حشو، 3 سلسله غرزه حشو في نفس غرزه حشو، ثم 4 سلسله 2 3 4 في اول فراغ هنا ديال 4 سلسله ديري غرزه حشو. دونك هنا دائما تنبداو بهذه الطريقه. انا خدامه معاك وانتي تتولفي مزيان. دابا ندوزو كيما باش تفهمي مزيان الزواق. السطر السابق كانوا فيه الصدفات وكانوا فيه الفراغات ديال 7 سلسله. دابا اوتوماتيكمون السطر الموالي، حيت هما جوج سطور اللي تيتعاودوا بحال الموديل الاسباني بالضبط. داكشي علاش هي تيكون عندها وجه هاد الزواقه، وجهها هو هذا الوجه ديال الصدفات. الا عجبك، الا ما عجبك تقدري تقلبيها. دونك كل جوج سطورات يخلقوا لينا واحد بحال الا قلتي الوحده اللي تتكرر. دونك السطر هذا غادي يمشيو فيه غير 3 سلسله غرزه حشو، 3 سلسله صافي. هادشي اللي كاين. دونك اول غرزه حشو راه درناها فوق من الفراغ الاولاني، ودرنا 4 سلسله، ثم قيله تلفت. دونك درنا 4 سلسله غرزه حشو في اول فراغ ديال 4 سلسله. دابا غنبداو غندير 3 سلسله غرزه حشو في هذا الفراغ ديال 7 سلسله، ياك 3 سلسله غرزه حشو فوق غرزه حشو المواليه هذه ديال الصدفه، ثم الصدفه دائما تيكونوا فوق منها جوج ديال الفراغات ديال 3 سلسله. تندير 3 سلسله وتندير فوق رابع عمود تندير غرزة حشو، ثم 3 سلسلة، ثم غرزة حشو في غرزة حشو الموالية، ثم 3 سلسلة. غادي نمشي لرابع عمود ديال الصدفة الموالية هذه فاش كاينه انا، وندير غرزة حشو، ثم 3 سلسله. شتي كلهم فيهم هي 3 سلسله غرزه حشو فوق غرزه حشو المواليه، 3 سلسله. هنا في هاد 7 سلسله تندير غرزه حشو 3 سلسله صافي. ساليت غنمشي لهاد الفراغ هذا ديال 4 سلسله، غندير 1 غرزه حشو، 4 سلسله، 1 غرزة حشو باش تنخلق داك الفراغ ديال 4 سلسله. دونك كله تيمشي ب3 سلسله. كون عندي الوقت البنات ما نخدمش لكم في هذا الخيط نهائيا، ندير لكم شي صوفه باش يبان لكم مزيان. مع هاد الفراغات ديال 3 سلسله ما تيبانوش مزيان. شفتوا كاين واحد هنا، كاين واحد هنا، كاين واحد هنا. انا كنعتذر منكم الا كان تيجيكم هادشي غير واضح. واخا. دونك 3 سلسله نديرو دوك لي بيكو باش نبداو السطر الموالي، السطر رقم 10 الا ما خطاتش. 10 حيت الزوجي تتكون فيه الصدفه، دونك 10 راه زوجي. دونك غنقلب العمل، ياك نقلب العمل، ندير غرزه حشو فوق غرزه حشو، 3 سلسله غرزه حشو فوق غرزه حشو، 4 سلسله، 4 سلسله. غادي نمشي للفراغ الموالي غندير فيه غرزه حشو. دونك هكا باش كنبداو دائما. هذه هي البدايه ديالنا. شفتوها كي تتكون مزيان. دابا غنديرو 7 1 2 3 4 5 6 7 سلسله. غادي نمشي للفراغ الموالي، ما نخدمش فيه، غنخدم في غرزه حشو اللي تابعه.
غندير غرزة حشو وغادي ندير واحد الصدفة هنا فوق هاد غرزة حشو الموالية، نفوت الفراغ ونخدم في غرزة حشو 7 عمود. سبعة عمود غرزة حشو فوق غرزة حشو الموالية. ثم دابا غنبداو الزواق. احنا بادين الزواق غير زعما الكوزه الاخرى كنوجدوا ليها بلاصتها. غادي نديرو 7 سلسله، غادي نخلي هاد غرزة حشو المواليه ياك ونمشي لهادي اللي فوق من الصدفه، شتيها القياس نيت ديال 7 سلسله. الا حسبتي تحت منها تلقاي 7 د الغرز. غندير واحد غرزة حشو ثم صدفة في هاد غرزة حشو الموالية. الخطأ في هاد الزواق هذا ديال الكوزه وهاد الشي هذا الصدفات كيبان ملي تحطي الصدفه ماشي في بلاصتها تتبان لك راه معوجه، حيت هانتيا وحيده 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 هكا غاديين بواحد الشكل هكا دياغونال قطري بحال القطر، ماشي افقي ماشي عمودي. الشكل ديال الكوزه راه معروف. دونك 7 اعمده في هاد غرزة حشو اللي قلت لك، ثم غرزة حشو فوق غرزة حشو الموالية. باش بدينا البنات بدينا ب7 سلسلة حتى دابا غنهيو بها 1 2 3 4 5 6 7 غرزة حشو في الفراغ الموالي ديال 4 سلسلة 4 سلسلة ثم غرزة حشو أخرى في نفس الفراغ. هكا كيتسمى كملنا السطر رقم 10. ها هو هذا السطر رقم 10. ندوزو دابا للسطر 11 حيت هو فرديش غيكونوا فيه فراغات ديال 3 سلسله. غادي نديرو سنينات 4 سلسله. هنا في اول فراغ غندير غرزة حشو صافي. دابا غنبداو لوك 3 3 3 3 غيكونوا 10 د الفراغات في هذه المرحله 10 حيت عندنا 3 د الفراغات ديال 7 سلسله وعندنا 2 يعني 3 4 5 الا ضربناها في 2 كتعطي 10. دونك 10 اللي غتعطينا ديال الفراغات. دونك غادي ندير 3 سلسله فوق من هاد الفراغ ديال 7 ديال الاعمده 7 سلسله عفوا ندير غرزة حشو 3 سلسله غرزة حشو فوق غرزة حشو 3 سلسله غرزة حشو فوق رابع عمود 3 سلسله غرزة حشو فوق غرزة حشو المواليه 3 سلسله غرزة حشو في الفراغ في الوسط 3 سلسله غرزة حشو في غرزة حشو المواليه. نفس الشيء بالنسبه لهذا الشيء اللي بقى غرزة حشو فوق رابع عمود غرزة حشو فوق غرزة حشو المواليه ثم اخر غرزة حشو في الفراغ الموالي ديال 7 سلسله. وهنا في هذا الفراغ الاخير هذا الحافه هذه ما تتغيرش غرزة حشو 4 سلسله غرزة حشو صافي. هادشي اللي كاين. خدمي غير بشويه عليك. البدايه هي اللي تتكون شويه ما تتكونيش حافظه الزواقه ما كتكونيش فاهمها، من بعد راه غتيسر لك ان شاء الله. دونك نكملوا. نتقادى ليا الخيط دابا غندوزو للسطر رقم 12. غنبداو بالسنينات الفراغ ديال 4 سلسله ثم مباشره
غادي نبداو بسبعة سلسلة ياك، 1 2 3 4 5 6 7. غنخليو الفراغ الاولاني وغنمشيو لغرزة حشو الموالية اللي بعدو ونديرو 1 غرزة حشو. وغنجيو هنا اش غنديرو صدفة ديال 7 عمود فوق هاد غرزة حشو. غرزة حشو فوق غرزة حشو الموالية، ثم هنا واحد الفراغ. دونك مع الصدفات دائما تيكون الفراغ ديال 7 عمود. غنخلي هاد غرزة حشو ونمشي للاخرى اللي في الوسط. شفتوا ملي خارج الخيط النيشان ديالو غندير 1 غرزة حشو ثم 7 سلسلة. غنمشي فوق من هاد الصدفات غرزة حشو اللي كاينه هنا وغندير غرزة حشو ثم غرزة حشو الموالية غادي ندير فيها 1 صدفة. هاد السطر اللي تنخدم دابا فيه الصدفات ياك، دونك هذا هو الوجه ديال الخدمه، هو هذا اللي تنخدم فيه دابا فيه الصدفه، ماشي هذا ملي تنكون تنخدم فيه دوك الفراغات ديال 3 سلسله. البنات هاد الزواقه فيها كما قلت لكم 2 سطوره. كاينه واحد الشكل اخر هذا عندي في واحد الشكل ما عمرني بينته فيه 3 شويه معقده على هادي، دونك هادي هي اللي جات في الوسط. داكشي علاش اختاريت انني نخدمها معكم. غنديرو غرزة حشو فوق غرزة حشو الموالية ثم غنختمو ب7 سلسلة. هنا فهاد 4 سلسلة غادي ندير 1 غرزة حشو 4 سلسلة 1 غرزة حشو. دائما تنختمو بهاد الفراغ ديال 4 سلسلة. مزيان. دابا غادي نمشيو نخدمو السطر الموالي اللي هو عبارة عن فراغات ديال 3 سلسلة. غادي نكونو وصلنا للسطر 13 على ما اعتقد، ياك هو اللي فرضي. 11 دوزناه هو باش بدينا ودابا درنا 12. دابا السطر 13. دونك شنو غادي نديرو 1 2 3. غنقلب العمل وغادي ندير دوك السنينات. تقدري ديري حتى 4 سلسلة الا بغيتيهم يجيو واضحين اكثر من هكا، تقدري ديري 4 سلسلة. انا اكتفيت غير ب3. هنا وقيله غنكون درت 4. هنا شتي راه تيجيو زويونين. دونك 3 سلسلة غرزة حشو فوق نفس غرزة حشو ثم 4 سلسلة غرزة حشو فوق 4 سلسلة الموالية ونحبس. دابا غنبداو داك 3 3 3 3. هانتوما فوق من هاد 7 ديال سلسلة غتكون 3 سلسلة غرزة حشو 3 سلسلة يعني 7. هنا فوق الصدفة غنديرو غرزة حشو 3 سلسلة وغرزة حشو 3 سلسلة غرزة حشو يعني حتى هي فوق منها 7. هنا تاني غادي ندير 3 سلسلة وغرزة حشو 3 سلسلة وغرزة حشو. هنا غندير عاوتاني 3 سلسلة وغرزة حشو 3 سلسلة عاوتاني 6 فوق من الصدفة 6 فوق من 7 يعني كل صدفة او فراغ تيكون فوق منه 2 ديال الفراغات. غنزيد نخدم معاك هاد السطر فقط، ما بقيتش غير هاد السطر هذا اللي تيكون فردي ما بقيتش غنخدمو معكم حيت ساهل هو فيه 3 سلسلة. هانتي غيخرجوا ليك فيه 12 الفراغ 12 حيت 3 4 5 6 عفوا هنا 2 فراغات 3 4 5 6 بجوج 12 دونك 12 الفراغ. 3 سلسلة ياك غرزة حشو فوق هاد غرزة حشو 3 سلسلة غرزة حشو فوق الرأس ديال هاد الصدفة
3 سلسلة. كنقول لك رأس الصدفة زعما داك العمود الوسطاني، العمود الرابع. غرزة حشو فوق غرزة حشو الموالية، 3 سلسلة، غرزة حشو فوق في وسط هذا الفراغ، 3 سلسلة، غرزة حشو فوق غرزة حشو الموالية. ثلاثة سلسلة، غرزة حشو في الفراغ الموالي، 3 سلسلة، غرزة حشو فوق غرزة حشو الموالية. ياك واضح؟ هاهما بداو كيبانو هنا مزيان، هنا كيبانو مزيان. 3 سلسلة، غادي نمشي لهاد العمود نديرو غرزة حشو، 3 سلسلة، غرزة حشو هنا فوق غرزة حشو الموالية، 3 سلسلة، غرزة حشو في الفراغ الموالي، 3 سلسلة، غرزة حشو في الفراغ ديال 4 سلسلة. هكا كنكونو كملنا دوك 3 3 3 3. دابا هذا اللي بقى هذا هي الحاشية تنزيدو في الجناب باش تقاد ليا الخدمة. هذا هو الدور ديالو، 4 سلسلة. هكا كنكونو كملنا. اش غنقول لكم، شحال في هادي؟ 2 3 4 5 6 7 دونك وقيلا غنكتفي. عرفتو علاش؟ حيت الا بديت معكم الكوزه الوسطانيه، حيت غنبدا هاد الوسطانيه، دونك كنبغي نركز معكم مزيان. ديجا دابا ربع ساعه، الله يجعل البركه، باش نديرو فيديو اخر باش بشويه بشويه تستافدوا شويه بشويه، ونكتب لكم السطور ويجيني حتى انا المونتاج سهل، ممكن سهل عليا باش يسهل عليكم حتى نتوما الشغل. دونك غنتوقفوا في سطر 13. في الفيديو الجاي نبداو سطر 14 ونبداو الكوزه الوسطانيه. كنشكرك عزيزتي المتابعه على مشاهده ولا متابعه هذا الفيديو. كنتمنى لك التوفيق و الى اللقاء.